مساء الخير عليكم خياتي في الله. نرحب بالمشتركين الجدد والمشتركين القدم، نقول لكم يعطيكم الصحة على التفاعل les j'aime والكلام الحلو تاعكم، قد ما نشكركم خياتي قليل في حقكم. وبالنسبة اللي شاهدوني اول مرة نقول لكم انضموا للقناة فضلا وليس امرا. خياتي راكم تشوفوا فيا جيتكم بهذا mini vlog كما راكم تشوفوا، جا الماء راكم عارفين، غسلت الحوايج راكم عارفين ال machine كانت معمره، انشرتهم كما راكم تشوفوا خياتي. tuyau ثما كنت مازال راني نعمر، عمرت البوادن هذوك اللي نطيب بيهم، وهذو هنا غسلت ماعني. هيا خياتي سخنت شوية ما باش نتوضا نصلي العصر، وهنا كنت مسحت هذيك الاخرى خاطر كانت ساحت لي عليها زريعه البسباس. يا درا خياتي تراس كاش ما بقى لكم منه؟ انا هاني ها واش بقى لي، هذو راني كنت كملتهم اليوم، وتاع الزوج كانوا مازالوا كي راهو راح البابا كي راهو مريض شيخي يعني كي راهو مريض. وهنا كانت اتصلت بيا جوزتي كانت قالت لي بلي ديري لي الرفيس خاطر جاية من العمرة، قالت لي جيبيه لي نفوت كي نفوت عليك عطيني نديه معايا، تعرفني انا ندير هذا. درت لها ما درتلاش غير ال sachet، هذه ال sachet اللي راني ديتها لدارنا مع العشية خاطر مانيش نبات وحدي. هاي خياتي جازت في الحقيقة. وشنو راحت بالخف نقول لكم، غير فترة طعام بالدجاج درتو لها وراحت خاطر على جال شيخي كي راهو مريض. موراها خياتي هاهم نشفوا، والحوايج اللي جابتهم لي راني مازال ما وريتهم لكمش، خلو المرة الجاية نديرو لكم فيديو عليهم. خاطر هي في الحقيقة كانت قبل ما تروح كانت جابت لي دوزان، ها هي خياتي و déjà وزادت ثان هذو طول عمرها جابتهم لي، كثر خيرها كما يقولوا. وبشفى على شيخي، وثان بشفى على بابا، بابا ثاني يمر بوعكه صحية ربي يرزقو الشفاء. الحوايج راكم تشوفوا براها نشفوا دخلتهم، شكون كيما انا يكره طويان الحوايج. وهذو تقاشر، تقاشر عندي مشكلة كي نغسلهم ماشي كاع يبقاو لي وحدين ما نلقاش خاوتهم، مش عارفه الا كاع نتوما ولا غير انا عندي ذا الاشكال. هاهم هذو بقاو بلا الاخرين. هيا كي كملت طويت الحوايج وكاع وكملت، هيا خياتي موراها نروح للدار. وهذا هو واش كتب ربي، قسمه ربي تاع العشاء، والحمد لله على رزق ربي. وفي الاخير واش نقول لكم، شكرا على المتابعة. وهذا العشاء كان برعاية يما، راكم تشوفوا حكمت غلات البطاطا بالقشره تاعها بعد قلاتها ودارت شكشوكه. شوفي جات هي في الحقيقة الماكلة تاع يما دائما حلوة سكر، بسم الله ما شاء الله، بشهادة كاع الجميع. هذه كاش مرة نعاودها لكم باذن الله كي نكون في داري. يعني شوفوا وصفه خفيفة سهلة، يعني ما هيش كاع مكلفة، اقتصادية تاع ناس زواوله. وكما يقول لك كما قلت لكم، هاي الديكور يدير فيها هم يدين يما بسم الله كما يقول لك، ربي يحفظها لنا ويطول في عمرها. وشكرا على المشاهدة.